بسم الله الفتاح العليم والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم البنات، السلام عليكم خياتي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحة جيدة يا ربي. ومرحبا بكم عندي مجددا في مطبخ ام تاج الدين. جوز وجوز ومرحبا بكم، عواشركم مباركة، كل عام وانتم بخير. ان شاء الله ينعاد علينا وعليكم بالخير واليمن والبركات. هذا ثاني فيديو في الشهر الكريم. تفضلوا حبيباتي تشوفوا ال look الجديد تاع الكوزينة تاعي ولا المطبخ تاعي، مملكتي الخاصة بيا. هذا كنت تشوفوا كيفاش درت له، كيفاش بدلت الديكور شوية شوية، درت تغييرات بسيطة ان شاء الله تعجبكم. انا المهم راهي عجبتني بالبزاف الكوزينة تاعي، وجات خرجت لي ضاويه. والحاجة اللي فرحتني بالبزاف اني شورت الكوزينة تاعي بدراهمي، oui yes درتها بدراهمي. والله غير صدقوني كنت نخدم من قبل، بصح والله ما درت نتيجة من قبل، درت النتائج. وكما قال لي راجلي اول مرة يخرج عليك مشروع. voilà حبيباتي، جهزت الكوزينة تاعي بكامل، même كلش انا جهزته بدراهمي، ولا دورو راجلي ولا عطالي ولا دورو. كيما راكم تشوفوا خدمت الشوره هذه اللي كنت قلت لكم عليها، شوره خدمتها لي مرت عمي، خدمتها هايلة يا البنات، خدمتها متقونه، ال qualité تاع القماش هايلة. واش نحكي لكم parce que موالفه نخدم عندها. voilà، وراح نتقاسم نشوفوا وريت لكم كامل، درت لكم جولة في المطبخ ديالي. وان شاء الله يا ربي يا ربي ان شاء الله ما تحرم ولا وحده من هذه النعمة ان شاء الله. شوفوا من قبل البنات، انايا كنت عندي في عقليتي ما نحب ن partager المشتريات، ما نحب ن partager حتى حاجة مع المتابعين تاوعي، parce que علاه كاين واحد اللي عنده واحد اللي ما عندوش، كما يقول لك كل واحد ومقدوره. لكن ما بيد راني جبت لكم مشروع لحتى لعندكم، راكو عندكم les capacités باش تخدموا نتوما ثاني، كنتي ثاني تخدمي من دارك وديري مصروفك الخاص. ما كاش ما نزيدش نصيب حتى وحده تجي وتقول لي ما عنديش ولا ما قدرتش ولا علاش راكم تحطوا هكا ولا، parce que كامل راكو قادرين تخدموا غير من داركم وانتم ديروا التاويل. voilà حبيباتي، ما نزيدش نقلقكم اكثر معايا. انا راني وجدت معاكم الطاولة هذه زعما هكا نتقاسموا افكار. بالنسبة للنهار الاول لهنايا درت قرنون محشي، شغلت كما يقول لك قرنون مكمل قرايته. voilà درت طاجين القرنون، طاجين جلبانه بالقرنون، درتو هايل ب les croquettes كيف كيف تاع القرنون، الحميس بوراك والكرواسون ثاني درت، ريهام دارت هذوك les croissants وشبح صفر هذاك اللي داخل وخارج. لا لا اليوم normalement ما كاش البوراك، اي اليوم ما درتش البوراك، درت les mini burgers هاهم كلي ملهيه محشيين شغل خبيزات هكا محشيين غير بالفرماج، وريهام دارت هذو les croissants، وهذاك قلت لكم هذاك الطاجين الزيتون داخل وخارج، وسلطة تاع الفلفل والشوربه. ولهنايا بالنسبة لنهار اليوم هذا deuxième مائدة تاع افطار اليوم اللي وراها هذه الكغاتان، للامانة دارتها ال youtubeurs، طاطا ام سامي، واحد الكغاتان يا البنات بشكل جديد، شكل مخالف، هايلة هايلة. طيب غير في هذوك ال papier cuisson هذوك. وريهام دارت لا لا هذا طاولة ثالثة normalement، دارت سمبوسة هذيك بالعجينه، البوراك تاع العجين. وهذه الطاولة الثالثة، الطاولة الثالثة واش كان دارت ريهام من لهنا؟ طيبت المثوم، البوراك كيما راكم تشوفوا، و les quiches. voilà حبيباتي، درت معكم ثلاث اقتراحات تاع طاولة، ان شاء الله تدوا منهم افكار. وشريت هذاك الخبز وذاك التمر كان باقي لي كيف كيف، مازال خدمت شغلت كمية لاباس بها باش نفوت بها شوية يامات الاولين مع salade خفيفة. وفي لهنايا حبيت ثاني كن partager معكم هذه الفكرة، ريهام دارتها كيف كيف، شافتها بزاف الدور في التيك توك، هذه التحلية يا ودي كما تقول لك facile ماسيل، واحد التحلية سهلة، بالك طفله تاع 10 سنين تقدر ديرها، وجات بزاف بنينه وخفيفة، ما فيهاش المقادير، وتنحي الحيرة عليك وتحطيها للسهره. voilà لهنا راني نشوف في المسلسلات، عندي هذيك شوية ماشي كامل، ما نشوفش كامل المسلسلات البنات، نشوف غير دار الفشوش ومن بعد نوض لصلاتي قراءة القران ونروح للتدريبات تاوعي. بالنسبة من بعد راني لهنايا بارطاجيت معكم اليوم الموالي، كنت خرجت انا والزوج تاعي رحنا نتقضاو وضربنا دارا هكا ال port تاع تيبازا، رحنا لل port تاع الميناء تاع شرشال، يعني هكا خرجنا نحينا على خاطرنا. وكنت ثاني كنت معروضة لهنايا لدارنا، رحت فطرت في دارنا، ورايحه ندير معاكم ثاني ان شاء الله باذن الله خرجات وخد اخرى في الايام القادمة ولا كنت قادرة، هذه ولا كنت قادرة. قبل ما نبداو مع اصبرت شو دقيقة، شوفوا راني ندير لكم المونتاج وانايا راني برا. donc كمل معاكم هذا الفيديو حتى للاخير. كنا ضربنا دارا حتى الشرشال، رحنا ثاني ال port تاع تيبازا كيما قلت لكم، مشينا شوية تاع الحوت، كانوا بزاف غاليين الاسعار، كاين حتى 400 500 الف دير الكيلو الكروفات. وهذه هي حبايبي، نكمل معكم الفيديو لهنايا. قلت لكم فيديو قصير ماشي هكا باش غير نطلع عليكم، ما تقولوليش وين رحتي، على بالكم باللي الخدمة في نيو فيزيون مع الرتبة تاعي اللي طلعت فيها وكامل لازم لي نوقف مع الفريق تاعي اللي راهو محتاجني باش ثانيك نوقف معاه وندير له نتائج ان شاء الله باذن الله. وانتم ثاني اللي حبت تنضمي ليا واللي حبت تنضم للمشروع تاعي تبعث لي في الخاص ولا تواصل معايا في دوك نحط لكم ان شاء الله باذن الله في صندوق الوصف رقم الهاتف تاعي تاع الواتساب، تواصلوا معايا راح ندخلكم للمشروع تاعي. المشروع تاعي قلت لكم صبت فيه نتائج هايلة هايلة. déjà هذا وين الزوج راهو جا راح ال poste عطيت له la carte magnétique باش يخرج لي دراهمي، انا نروح نتقضى بهم لوليداتي. هكا حبايبي ديروا نتائج. قلت لكم شحال من خطره انا ما نحبش نوري المشتريات تاعي، déjà اللي راهي معايا من الاول كنت عندي فكرة. شوفوا jamais حطيت لكم المشتريات تاوعي ولا jamais قلت لكم هاني شريت ولا، روحوا شوفوا كامل les vidéos تاوعي، عندي 3 سنين من اللي فتحت القناة jamais نحط المشتريات تاوعي. mais لكن كي راني درت هذا المشروع نقدر نهضر على المشتريات تاوعي ونقدر نقول واش درت بالمشروع تاوعي باش انتي ثانيك ديري، انتي ثانيك تقدري، ما تجوش تقولوا لي ما عندناش ولا ما قدرناش ولا الله غالب ولا ما عندناش ولا كامل تقدروا. ما كاش وحده فيكم ما تقدرش دير projet هذا. كما يقول لك ابسط الاشياء انك ديري كما يقول لك مطلوع وتبيعيه هذا. ولا شوفوا انا جربت كامل مشاريع بصح شحال من خطره نقولها لهم مشروع صح كانت يدي طيح لويز، بصح مشروع كيما نيو فيزيون هو اللي ما كاش لويز كيما تاع نيو فيزيون. هذه هي. هاكو تشوفوا لهنايا الحوت الله يبارك خيرات ربي، بصح الاسعار كانوا شوية مرتفعين، شرينا على قيسنا، كل واحد يشري على قيسو، نعاودو نرجعوا لهنا. راه التاج خرج شوية للبحر يتنفس، كان صايم مسكين. المهم مانيش نخليه يصوم كامل الايام. وينك رايح منا تيبازا؟ روح المقطع خيره حجوط نسيت، خفت تصيب ال marché بالله. المهم حبيبتي هذه هي، هذا هو الفيديو تاعنا اليوم، باش ما تقولوليش طولتي علينا ما كيش تباني وكامل. اللي حبت تنضم نعاود نقولها لكم، حبت تنضم المشروع تاعي تتواصل، والله غير راه مشروع هايل يا البنات، مشروع بزاف بزاف في الشركة تاعنا صدق ومصداقيه. لهنا وين انا رايحين لهنا، اي كنت رايحة نشري الخضرة من هذوك اللي يبيعوهم في الطريق في شرشال، كانت الخضرة هايلة يا البنات ويعني حيه هايلة، خضرة هايلة هايلة. لهنا كنا نزلنا ومن بعد ثانيك شاركت معاكم رانا نخرجوا نشري الحوايج هكا للدراري في الليل، راح نبارطاجي ثانيك معاكم ان شاء الله الفيديو القادم. ها هي الخضرة البنات، شوفوا اذا تطرشي الفلفل الشلاضه تاع الفلفل تجي هايلة، même الحميس وكامل هايلة هايلة يا البنات. وشحال رسمناها 20 mille هنايا طرشي في شرشال شريناها ايه 18,000، par contre في قليعه صبتها 25,000. ولا هنايا كنت رحت لدارنا، كنت فطرت في دارنا. لهنا كنا وجدنا شطيحه تاع لسان، شطيحه لسان بقري، شوربة فريك، وطاجين القرنون. القرنون كامل نحبوه، والبوراك و salade. la salade ريتاج قالت لي ما انتي ديري لي la salade parce que كامل بناتي يحبوا شلايض تاع مانهم، كيما مانهم تاع بوسماعي كيما مانهم تاع حجاط. Voilà حبيباتي اللي لحقت لهنا معايا لهذا الفيديو، نقول لك حبيبتي ما تبخليش على ام تاج الدين ب j'aime او commentaire تاعكم ديما يحفزني ويشجعني. نقول لكم نلتقي في فيديو اخر ان شاء الله، مع السلامة. ولا هنايا برك حبيت ن partager معكم هذه خدمتي اللي كنت خدمتها كامل في الليل. نقول لكم مع السلامة، في امان الله وسلام، صحة فطوركم.